عندما تم تعيين السياسي الشاب فلاديمير بوتين رئيسا لوزراء روسيا من قبل الرئيس الروسي بوريس يلتسن سنة 1999، ظن أغلب المراقبين في جل أنحاء العالم أنه تم اختياره فقط لأنه ضعيف، وبذلك يستطيع يلتسن التحكم به بكل سهولة. لكن الآن، وبعد التعديلات الدستورية التي تسمح لبوتين بالترشح لمنصب الرئاسة وحكم روسيا إلى غاية سنة 2036، علم أولئك الأشخاص كم كانت نظرتهم لفلاديمير بوتين خاطئة وغير دقيقة. عند بداية انهيار الاتحاد السوفيتي سنة 1989، كان فلاديمير بوتين الذي يبلغ 40 سنة يعمل كضابط متخفي في ألمانيا الشرقية، وذلك لصالح جهاز المخابرات السوفيتي المعروف اختصارا بالكي جي بي. ذلك الانهيار الذي قال عنه بوتين لاحقا إنه أكبر كارثة جيوسياسية في القرن العشرين، متيقنا من كونه مؤامرة مدبرة من أجهزة المخابرات الغربية. بعد الانهيار المفاجئ للاتحاد السوفيتي، دخلت جمهورية روسيا الاتحادية في عصر من الفوضى وانتشار الجريمة وانهيار الاقتصاد لم تعرف له روسيا مثيلا منذ أزمنة بعيدة، ما فتح الباب أمام مجموعة جديدة من الأثرياء للسيطرة على موارد الاتحاد السوفيتي القديمة. وقد عرفت تلك المجموعة بالطبقة الأوليغاركية، وهو المصطلح الذي يعني الطبقة أو النخبة الحاكمة. في تلك الفترة كانت شعبية الرئيس الروسي الجديد بوريس يلتسن متدنية للغاية، وذلك بسبب تعاونه مع القوى الغربية التي كان الشارع يراها كعدوه الأول، إضافة إلى إدمانه على الكحول والذي لم يكن يخفى على أحد بسبب ظهوره ثملا في الكثير من المواقف الرسمية. وحتى يبقى في منصبه، سمح يلتسن للأوليغاركية بالتحكم في السياسة والاقتصاد. وفي تلك الفترة استخدم العمدة الجديد لمدينة سان بطرسبرغ أناتولي سوبتشاك تلميذيه النجيبين وضابطي الكي جي بي السابقين ديمتري ميدفيديف وفلاديمير بوتين، وعينهما نائبين له. فكانت هذه أولى خطوات فلاديمير بوتين في السياسة الروسية الجديدة سنة 1991. في منصبه الجديد تعاون بوتين مع المنظمات الإجرامية والطبقة الأوليغاركية، حيث ساعدهم في حماية نشاطاتهم والتخلص من خصومهم. ولم يمر الكثير من الوقت حتى أصبح من السياسيين المقربين للأوليغارك. عندما تولى سوبتشاك منصبا في خدمة الرئيس، أحضر معه تلميذه المدلل بوتين إلى الكريملين ليتدرج في المناصب بثبات وهدوء، حيث عرفت عنه الكفاءة والقدرة على تحقيق المهمات المطلوبة منه. فقدم نفسه كسياسي ليبرالي ديمقراطي يرغب في مواصلة تحرير الاقتصاد، وهو نفس الموقف الذي يتبناه يلتسن والطبقة الأوليغاركية. في أغسطس عام 1999 قام يلتسن بتعيين بوتين رئيسا للوزراء، ثم في مفاجأة من العيار الثقيل وبعد ذلك التعيين بأشهر استقال يلتسن من منصبه، تاركا بوتين كرئيس للوزراء وقائم بأعمال الرئيس المستقيل. إلى هنا يبقى بوتين شابا سياسيا مغمورا، إلا أن نصيبه من الشعبية والشهرة سيأتيه بين يديه، وذلك مع بداية الحرب الشيشانية التي اندلعت بعد توليه رئاسة الوزراء، ردا على التفجيرات التي وقعت في موسكو وعدة مدن روسية أخرى. تلك التفجيرات التي اتهم فيها بوتين الانفصاليين الشيشان. فظهر رئيس الوزراء الشاب بمظهر القائد القوي الذي لن يطمئن حتى ينتقم لبلده. فشنت روسيا بزعامة بوتين وتأييد شعبي هجوما واسعا على الشيشان، والذي ارتفعت معه شعبية بوتين بطريقة لم تكن متوقعة على الإطلاق، ما ساعده على الفوز بالانتخابات التالية سنة 2000، فأصبح رسميا رئيس روسيا الاتحادية.
لكن سرعان ما اتضح للجميع أن بوتين الرئيس ليس نفسه بوتين رئيس الوزراء، فقد ساعدته شعبيته الجديدة على تحجيم الطبقة الأوليغاركية، فلم يبق منها إلا من خضع لسلطته. أما المعارضين فكان السجن عند انتظارهم في أفضل الأحوال، وأشهر مثال على ذلك كان ميخائيل خودوركوفسكي إمبراطور النفط الروسي وأغنى أغنياء روسيا وقتها ومعارض بوتين الأبرز. سجن سنة 2005 وقضى 10 سنوات معتقلا. في بدايات حكمه كانت علاقة بوتين مع الغرب تتسم بالود، حتى أن بوش الابن قال أنه وجد في بوتين شخصا يستحق الثقة، لكن العلاقات الجيدة لم تدم طويلا. ففي عام 2008 اجتاحت روسيا جورجيا، إحدى الدول المنفصلة عن الاتحاد السوفيتي، ما قوبل بالإدانة من المجتمع الدولي. والمثير للاهتمام هنا أن بوتين لم يكن رئيسا لروسيا حينها، إذ أن الدستور الروسي وقتها كان لا يسمح بتولي الرئاسة أكثر من فترتين متعاقبتين، ما اضطر بوتين للتخلي عن منصب الرئيس ولو شكليا في العام 2008، حيث تولى ديمتري ميدفيديف تلميذ سوبتشاك الثاني وصديق بوتين المقرب، والذي كان نائبه بين عام 2001 وحتى 2007 رئاسة روسيا الاتحادية. فظل ميدفيديف رئيسا بين 2008 و2012، وبوتين رئيس وزراء لحكومته وحاكما فعليا لروسيا، ليترشح مرة أخرى للرئاسة في 2012 ويفوز بفارق كبير وسط اتهامات كبيرة من المعارضة بتزوير الانتخابات. منذ تولي فلاديمير بوتين السلطة سنة 2001 حكم البلاد بالنار والحديد، وسيطر على المؤسسات الروسية بما فيها الإعلام الذي لا يظهره إلا بمظهر القائد القوي والواثق. أما حركات المعارضة فيواجهها بوتين بالقوة الأمنية وبطرق تبدأ بالسجن والملاحقات وتنتهي أحيانا كثيرة بالقتل، مثل ما وقع مع ألكسندر ليتفينينكو الذي مات مسموما في لندن عام 2006، وآنا بوليتكوفسكايا التي تم قتلها ب4 رصاصات في صدرها، وذلك أمام بيتها في موسكو وفي نفس العام. وما يجمع هذان الشخصان هو أن كلاهما كان معارضا قويا لبوتين. ظلت علاقة بوتين بالغرب متوترة منذ احتلال جورجيا، حيث رفض محاولات أوباما إعادة العلاقات لطبيعتها، وانتقد تدخل حلف الناتو العسكري في ليبيا عام 2011، كما أن بوتين يتبع سياسة عسكرية هدفها الأساسي استعادة المجد الروسي القديم، إما بشكل مباشر كما حدث في جورجيا عام 2008 وفي أوكرانيا عام 2014، أو بشكل غير مباشر عبر دعم بعض الجهات أو المنظمات التي تحارب المصالح الغربية في الشرق الأوسط وغيره. أما أداة بوتين الأكثر قوة وفاعلية على الميدان فهي الجيش السبراني الخفي، والذي تأسس بأمر مباشر منه، وذلك باستخدام مجموعة كبيرة وقوية من المخترقين المحترفين. فباستخدام هذا الجيش الخفي تعيث روسيا فسادا في المصالح الغربية الإلكترونية وبجميع الطرق، حيث تقوم تلك المجموعات بسرقة المعلومات السرية للدول واختراق حسابات السياسيين. ونفس هذه المجموعات هي التي قامت بقطع الإنترنت عن جورجيا عند اجتياحها في عام 2008، كما أن ذلك الجيش السري هو من يدعم الحملات السياسية لليمين المتطرف في أوروبا، وذلك لتعميق الخلافات السياسية داخل تلك الدول. وضربتهم الأشهر طبعا كانت عبثهم في الانتخابات الأمريكية عام 2016 في محاولة ناجحة لترجيح كفة دونالد ترامب على هيلاري كلينتون، والتي يكن لها بوتين عداء شخصيا منذ كانت وزيرة خارجية أمريكا سابقا. سياسات بوتين المضادة للغرب جلبت لروسيا العقوبات العالمية، وجعلت اقتصادها يتدهور وعملتها تسقط،
وشعبها يعاني في صمت. برغم ذلك ظلت شعبية بوتين في تصاعد داخل روسيا، والسبب هو الذراع الإعلامية، والتي دائما ما ترسم لبوتين صورة القائد القوي الذي يخشاه العالم الغربي. وسنة 2020 أطلق بوتين استفتاء على تعديل دستوري يحتوي مواد تتعلق الكثير من تفاصيل الحياة في روسيا، إلا أنه يختبئ في ثناياها مواد قليلة تمنح الرئيس مزيدا من الصلاحيات وتسمح له بالترشح لفترتين رئاسيتين مجددا بعد انتهاء فترته الحالية في عام 2024، ليصبح بإمكان بوتين الحكم حتى العام 2036 دون أن يحتاج هذه المرة لتسليم الرئاسة مؤقتا لرئيس احتياطي كميدفيديف. ورغم تدني شعبيته في الفترة الأخيرة، فإن الشعب وافق على الاستفتاء وسط اتهامات واسعة من المعارضة مجددا بالتزوير. قد يختلف كثيرون في رأيهم عن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، فهناك من يراه بطلا ومحاربا قويا يعمل لصالح بلده، وهناك من يراه ديكتاتورا وجبارا يحكم البلد بقبضة من حديد. لكن ما لا يختلف عليه اثنين هو أن بوتين من أقوى رجال السياسة في العالم، إن لم يكن أقواهم على الإطلاق. إذا أعجبتك هذه الحلقة فلا تنسى الضغط على الإعجاب، وأيضا لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى تتوصل بإشعارات الحلقات القادمة. كان معكم محمد من قناة مجال. دمتم بألف خير، والسلام عليكم.